نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. موضوعنا اليوم أسئلة وأجوبة حول الكهرباء. اليوم نحن نتعلم أساليب التي تستعمل حول الكهرباء. هذه الأساليب نحن نستعملها يوميا لأن الكهرباء وهي لازمة في حياتنا حتى في القرية وفي البلاد وفي القرى. في هذا الزمان لا توجد على الأرض بقعة إلا والكهرباء هناك موجودة، فلهذا نحن نتعلم اليوم حول هذا الموضوع بعض الأساليب التي تستعمل باللغة العربية. هيا نبدأ على بركة الله تعالى. متى انقطعت الكهرباء؟ متى انقطعت الكهرباء؟ بجلی کب چلی گئی؟ مثلا الكهرباء تنقطع أحيانا وتسير أحيانا. انقطاع هذا من باب انفعال بمعنى قطع، يعني انقطع الحبل، حبل أي قطع. وأيضا انقطع معنى يعني توقف عن العمل. مثلا كان الرجل يتكلم فانقطع كلامه فجأة، أي يعني وقف كلامه ولم يمض فيه. وأيضا يقال انقطع الماء واللبن، أي توقف. متى انقطعت الكهرباء؟ بجلی کب چلی گئی؟ انقطعت قبل 3 ساعات، یعنی انقطعت قبل 3 ساعات، 3 گھنٹے پہلے چلی گئی. متى تتوقع وصولها؟ توقع يتوقع توقعا معنى انتظر حصولها، يعني مثلا حينما أنا أتوقع قدومك أي أنا أنتظر أن تأتي إلي. وأيضا توقع معنى تكهن، ترقب، تحسب. يعني متى تتوقع وصولها، يعني متى أنت تتوقع وصول الكهرباء. هذه الأيام تنقطع ساعة وتصل 3 ساعات. يعني هذه الأيام تنقطع ساعة، يعني تنقطع الكهرباء ساعة ثم بعد ذلك تصل 3 ساعات، وبعد 3 ساعات ثم تنقطع مرة أخرى. يعني 1 گھنٹے آتی چلی جاتی ہے، 3 گھنٹے آتی ہے، پھر 1 گھنٹے چلی جاتی ہے، 3 گھنٹے آتی ہے. اس کو کہتے ہیں هذه الأيام تنقطع ساعة وتصل 3 ساعات. هل هذه الكهرباء وطنية؟ وطنية هذا منسوب إلى الوطن. وأيضا وطني يقال للرجل الذي يحب وطنه، محب له مخلص لوطنه. الإنسان الذي يحب لوطنه ويكون مخلصا له يقال له وطني. وأيضا وهو يضحي من أجل الوطن، كما يقال يعني مثلا واجه الوطنيون قوات الاحتلال. وأيضا يقال لا شيء لا شيء يعلو على المصلحة الوطنية.
وأيضا مثلا هذا وطنية منسوب إلى الوطن. وأيضا هناك لفظ آخر هو دولي. دولي معنى international. هل هذه الكهرباء دولي أم وطني أم شخصي؟ هناك شخصي أيضا. جواب: لا يا أخي، هذه كهرباء المولد. مولد، وهذه آلة تولد القوة الكهربائية بواسطة البنزين أو بدفع الماء أو بالغاز في وطننا. هذه آلة يعني تتولد القوة الكهربائية منها بواسطة البنزين. هذه الآلة هي تولد. مولد يقال يعني في الأردية جنریٹر. هذه كهرباء المولد، یہ جنریٹر کی بجلی ہے. ما هو سبب كثرة انقطاع الكهرباء؟ يعني ما هو سبب كثرة انقطاع الكهرباء؟ يعني لماذا تنقطع الكهرباء كثيرا؟ استهلاك الكهرباء يتضاعف في الصيف. يعني استهلاك الكهرباء يتضاعف في الصيف. مع معنى يعني استعمال الكهرباء يتضاعف، يعني يزيد في الصيف كثيرا. يعني استعمال الكهرباء، استهلاك الكهرباء يتضاعف في الصيف. يستهلك استهلاك معنى استعمل. أنفق مثلا استهلك المتاع، يعني استعمله وانتفع به. هكذا عندما نحن نستهلك الكهرباء معناه يعني نستعمله وننتفع به. وأيضا يتضاعف في الصيف. تضاعف يتضاعف تضاعفا بمعنى يعني ڈبل ہو جانا. يعني مثلا صار ضعفا، يعني ضعفا ما كان. مثلا سكان العالم العربي في السنوات الأخيرة يعني تضاعف سكان العالم العربي في السنوات الأخيرة. تضاعف سكان العالم العربي، يعني عالم عربی يعني عرب ملکوں کے جو باشندے ہیں وہ پچھلے سالوں میں جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئے، ان کی آبادی بڑھ گئی. تضاعف سكان العالم العربي في السنوات الأخيرة، يعني صار عددهم ضعفا. لماذا لا يشغل المولد ذاتيا؟ يعني ذاتيا الشيء الذي يعني يشتغل تلقائيا، هذه يقال ذاتيا. مثلا المضخة تشتغل آليا وذاتيا. يعني هناك مثلا مولد كثير الإنسان يشغله، وبعض المولد يعني وهو يعني يكون يعني آليا، وهو يعني يشتغل ذاتيا، لا يحتاج الإنسان أن يشغله. وهذا يقال جهاز التشغيل الذاتي تعطل. جهاز معنى ما يحتاج إليه. مثلا جهاز التلفاز، جهاز المسافر، جس کی انسان کو ضرورت ہوتی ہے اس کو جہاز کہتے ہیں. جہاز التشغیل الذاتی تعطل، جو آٹومیٹک کا جو سامان تھا وہ خراب ہو گیا. تعطل، آٹومیٹک چلنے کا جو سامان تھا وہ خراب ہو گیا. ما بال المولد صغیر ولا يتحمل الحمل المستهلك. ما بال المولد يشتغل ويتوقف. ما بال المولد يشتغل ويتوقف، کیا ہوا؟ جنریٹر چلتا ہے اور بند ہو جاتا ہے. هذا المولد صغیر، یہ چھوٹا ہے. ولا يتحمل الحمل المستهلك، جو
زیادہ استعمال ہو رہا ہے اس کو برداشت نہیں کر سکتا، یعنی جنریٹر چھوٹا ہے اور استعمال بہت زیادہ ہے۔ ما شأن القاعة مظلمة رغم ان المولد يشتغل، حال میں اندھیرا کیوں ہے جبکہ جنریٹر چل رہا ہے۔ اظن ان القاطع الرئیسی قد انفصل، قاطع الرئیسی سرکٹ کو کہتے ہیں جہاں سے مین بجلی آتی ہے، مین سرکٹ جو ہے وہ جدا ہو گیا۔ ما سبب عدم وصول الكهرباء في الصف، بجلی کلاس میں کیوں نہیں آ رہی؟ حدث تماس بین الاسلاک وانفصل قاطع الدورہ، حدث تماس، تماس یعنی مس احدهما الاخر، دو تاروں کے درمیان، اسلاک جمع سلک، دو تاروں کے درمیان یعنی ٹچ ہو گئے۔ وانفصل قاطع الدورہ، قاطع الدورہ جو مین سرکٹ ہے وہ جدا ہو گیا۔ اذن فلیذهب احد ولیرفعه، کوئی جائے اس کو اٹھا لے۔ بل ننتظر الكهربائي لئلا تحدث شرارة في الاسلاک، ہمیں الیکٹریشین کا انتظار کرنا چاہیے تاکہ کوئی شرارت تاروں میں نہ ہو، یا جو ہے وہ کوئی شرارت پیدا نہ ہو جائے تاروں میں۔ الكهرباء ساریة في المحل فما شأن مدرستنا، بجلی پورے محلے میں آ رہی ہے۔ الكهرباء منقطعة، الكهرباء ساریة، منقطعہ کٹی، ساریہ آ رہی ہے۔ فما شأن مدرستنا، تو ہمارے مدرسے میں کیوں نہیں ہے؟ فی المدرسة خطان واما الثالث قد انقطع، مدرسے میں دو لائن ہیں اور تیسرا جو لائن جو ہے وہ کٹ چکا ہے۔ لیس هذا وقت انقطاع الكهرباء فماذا حدث، مثلا هناك في البلاد الكهرباء تنقطع في وقت خاص وتسير في وقت خاص، هذا يقول الكهرباء يعني هذا ليس وقت انقطاع الكهرباء، فماذا حدث؟ انفجرت محولة الحارة فانقطعت الكهرباء، محولة الحارة، حارة هذا حارة محلہ، ٹرانسفر محلے کا جو ٹرانسفر ہے وہ اس پہ دھماکہ ہو گیا، بجلی کا چلی گئی۔ این رجال دائرة الكهرباء من اصلاحها، دائرۃ الکہرباء کی جو ملازمین ہیں وہ کہاں ہیں اس کو ٹھیک کر لیں۔ لا تخف یأتون ولكن متى، اللہ اعلم، لا تخف هم یأتون ولكن متى یأتون اللہ اعلم۔ هل مولد التيار الكهربائي يشتغل تلقائيا عندما تنقطع الكهرباء، یعنی جنریٹر جو ہے وہ خود ہی چلتا ہے جب بجلی چلی جاتی ہے؟ لا بل يشتغل يدويا۔ هل انقطاع الكهرباء متواصل في منطقتكم، یعنی مسلسل تمہارے یہاں بجلی جاتی ہے؟ لم ينقطع التيار الكهربائي عندنا ولو مرة، ایک بار بھی نہیں جاتی۔ نعم كثيرا ما تنقطع الكهرباء عندنا، الكهرباء عندنا یعنی كثير الانقطاع۔ هل تعلم أسباب كثرة انقطاع الكهرباء؟ يزعمون أن سببها هو زيادة الحمل، لأن استهلاك الناس فوق التحمل، یعنی استعمال الناس فوق التحمل،